سلام سلام. اليوم جبت لكم واحد الفيديو زوين كيهضر على العروض اللي كاينين دابا في مرجان ماركت، بالخصوص على les gels douche. غادي نوريكم الاثمنه والروايح اللي كاينين ونشارك معكم رايي فيهم، باش اللي بغى يشري يكون عارف شنو كيشري. وبطبيعة الحال بلا ما نوصيكم، ديروا like، partage وتابوناو عندي في انستغرام، تيك توك، فيسبوك، يوتيوب. يلا نبداو. اول واحد عندنا هو هذا من la marque Cottage ديال فانيلا، كيدير واحد النعومه في البشرة حيت فيه حبيبات صغيره، كيديروا به scrub خفيف في البشره. الثمن ديالو 41 درهم. عندنا كذلك الثاني اللي من زهره البنفسج، اللي كيعطي ريحه زوينة والريحه ديالها كتكون هادئه، وهو بنفس الثمن ديال الاول اللي هو 41 درهم. الثالث منتوج هو هذا ديال التفاح الاخضر، ريحته fraîche وكتفكرك بالصيف، وحتى المكونات ديالو مكتوبة عليهم bio، يعني طبيعيه، والثمن ديالو 48 درهم. وعندنا هذا المنتوج كذلك Cottage بالكرز الاسود والفستق، الريحة ديالو فخمة وغريبة شويه، غير هو راه غير كي hydrater، ما فيهش gommage، والثمن ديالو 35 درهم. وعندنا هذا ديال الكراميل، هذا ماشي غير جيل ديال الاستحمام، كذلك كيقشر البشرة وكيخلي الجلد ناعم ورطب، وزيد عليه الريحة الزوينة ديال الكراميل، والثمن ديالو 41 درهم. وعندنا كذلك من نفس la marque ديال Cottage هذا بالاناناس وجوز الهند، غير هو هذا ماشي gommage، هذا جيل الاستحمام كيخلي البشرة رطبه وماشي جافة من بعد الدوش، والثمن ديالو 35 درهم. وكاين كذلك هذا نفس الثمن 35 درهم، هو كذلك جيل الاستحمام بالحليب المرطب اللي كيرطب البشرة وكيخليها ناعمه. واخر منتوج من نفس la marque اللي هو كذلك جيل ديال الاستحمام، ماشي gommage، غير هو هذا من النوع ديال انه الريحة ديالو كتميل تكون حلوة وسكريه، يعني غتعجب الناس اللي كيعجبهم دوك الروايح ديال الحلوه. وكانت هذه la vidéo ديال اليوم، حاولت نشرح لكم كاع les produits اللي كاينين في هاد la marque هادي. وبطبيعة الحال كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون فادكم وعجبكم. ما تبخلوش عليا ب les likes، les commentaires، وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وكذلك تقترحوا عليا شنو ال produit اللي بغيتوني نهضر لكم عليه في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.